السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله غادي ندير واحد الفيديو في بريمارك باش نشوفوا الجديد ديالهم من هذا الاسبوع. فكنتمنى الناس اللي كيشوفوا القناه لاول مره يشتركوا في القناه ويفعلوا زر الجرس باش يوصلهم كل جديد. كنتمنى لكم فرجه ممتعه. عندهم هاد البيجامه هادو 10 €. الفوق ديالهم شوفوا كيفاش جاو طوالين بالبونطالون ديالهم. الفوق ديالهم 10 € و لي بونطالون 10 €. عندهم هاد لونسومبل ديال البيجامه 12 €. هادي بلي مونش ديالها. هاد الغوز هذا جات زوينه، وهذا هو لتحت السروال كيفاش داير. وهذه حتى هي دومي مونش نص كم، هذه حتى هي ب 12 €. هاد لونسومبل سي 12 €. هذه هي الكاليتي ديالهم، صراحه زوينه، والعرق شويه راه مجموع. هادو سي 12 €. كاين هاد الشكل هذا 14 €. هذا هو السروال ديالو، وهذا هو الفوق ديالو. هادو راه بلي مونش ديالهم طوال. هادو سي 14 €. عندهم هاد الشكل هذا لونسومبل 14 €. وهادو هما لي كولور اللي فيه، هنايا قرب لكم باش تشوفوا لا كاليتي ديالو. هادو 100% قطن، وفيهم لي ميزور كاملين، راه فيهم من اس حتى لدوبل اكسل. هذا الفوق ب 7 € والبونطالون ب 7 €. لونسومبل سي 14 €. كاين هذا الشكل هذا سخان، هادو سي 13 €. هادو سي 13 €، لكن جاو سخان. شوف شي وحده هنايا هو الشكل ديالهم كيفاش داير. هادو سي 13 €. عندها لكم هادو راه بادين من اكس اس. البونطالون ديالهم هادو السروال جا كله بحال هكا، وهذا الفوق ديالو ديال لامونش كيفاش جات من هنايا. هادو سي 13 €. وهادو من اللوينات اللي فيهم هاد الشكل هذا، وفيهم هذا الفوق ديالو، هذا السروال. هادو سي 13 €. المهم البنات اللي ما كاينينش هنا في فرنسا، راه كاينه السيده اللي كتبيع هاد الحوايج في المغرب، اللي بغات النمره ديالها تواصل معايا في التعاليق ان شاء الله، وغادي نخلي ليها النمره ديالها. كاين هاد الشكل هذا حتى هو 13 €. هادو راهم بالسلسله. هادو سي 13 €. عجبني هاد اللون هذا. هادو سي 13 €. شوف وحده هنايا لقيتها محلوله ديجا. هذا هو الشكل ديالها. هادو سي 13 €. جاو مجموعين من هنا، وحتى السروال حتى هو مجموع. هادي سي 13 €. هذا هو السروال ديالها من التحت، جا رطب بحال شكل ديال الثوب ديال بينوارات. هادو سي 13 €. وكاين حتى في اللون الوان اخرين، كاين في هاد البلو، ولكن هاد اللون هذا احسن. كاين هاد لي بونطوف هادو 5 €. فيهم لي بوانتور من 36 حتى 41. كاين هاد الشكل هذا ديال بيجاما 16 € ديال ستار وورز، وجو بنص كم. هادو سي 16 €. وهذا هو السروال ديالهم، هو الشكل ديال السروال من التحت، كيجيو مقبوطين. هادو سي 16 €. عندهم هاد البينوارات هادو ما طواش حتى لتحت، هادو فقط فيتي الركبه غير بواحد الشوي، وفيهم دوبلين من الداخل. هادو سي 16 €. فيهم لي ميزور كاملين. وكاين هاد الشكل هادو ديال البيجامات. المهم اللي بغا الدفا مزيان الدفا من الفوق حتى لتحت. هادو سي 16 € جو بونس، لا 19 €. هادو سي 19 €. هادو سي 19 €. فيهم لي طاي، وفيهم شكيلات، فيهم اللوينات كما كتشوفوا. كاين هذا، كاين هذا الشكل العجيب، المهم تقدر تلبسو. هادو سي 19 €. هادو سي 19 €. كاين هذاك الشكل هذاك حتى هو بالكغي ديال ميكي ماوس، حتى هو 19 €. كاين هذا الشكل ديال بينوارات اللي بغا بينوارات قصار، هادو مطواش 12 €. فيهم هذا اللون وفيهم هذا.
هادو سي 12 اورو. كاين هاد الشكل ديال البيجامات هادو كندير ليهم 14 اورو وردوهم 7 اورو au lieu de 14 اورو. هادو داروا لهم 7 اورو au lieu de 14 اورو. كاين هاد الشكل هذا 16 اورو. وهادو هما البونطون ديالهم من التحت ثلج بلي غير 16 اورو. كاين هاد الشكل هذا ديال البيجامات 7 اورو. هادو هما اللوينات اللي فيه. المهم نصيحه البنات اللي كيبغيو يجيو بريمارك يجيو ليه مع العشرة، ما يفوتوش العشرة سينو ما كتلقاي حتى حاجه. هادو سي 7 اورو الفوق والتحت ديالهم. هادو هما اللوينات اللي فيهم، اما كيكون الفوق ديالهم سامبل وكيكون السروال بحال هكا، اما العكس. هذا شوف هذا راه الفوق، هذا السروال ديالو وفيهم لي ميزور من اكس اس حتى الاكس ال. كاين حتى هاد اللوينات فيهم. هذا عجبني، هذا البونطانو هذا الفوق ديالو. هادو سي 7 اورو. البنات كيسولوا على البينوار الطوال، كاينين هادو 13 اورو. حنا كنقولوا بينوار، هما كيقولوا غوطو شومبر. هادو هما لي كولور اللي فيهم. كاين هذا اللون هذا زوين، هو اللي شفتو في لا فوتو هي هو هذاك. ولي ميزور كيبداو من اكس اس حتى لدوبل اكسل. كاينين هاد لا كولور هذا، كاين هذا بحال الكري، فيه الكري والبلون بس فقط من الاضاءه. الكري والبلون هذا، وكاين هاد الغوز. ولكن هاد اللوين هذا هو الزوين فيهم. هادو سي 13 اورو. جاب عندهم هاد لي شوسات هادو ا 2.50 لي دو بير ا 2.50. هادو هما اللوينات اللي فيهم. عندهم هاد البانطوفات ا 5 اورو. هادو باغاي تا هما 5 اورو. هادو ا 6 اورو. وكاينين هادو حتى هما ا 6 اورو. كاين هذا تا هو ا 6 اورو. وكاين هذا اللي حداه ا 5 اورو. كاين هاد الشكل هذا ا 5 اورو. بصراحه اللوين زوين ديالو. هادو سي 5 اورو. كاين ميم في الكغي. كاين هاد الشكل هذا ا 6 اورو. هادو تا هما 6 اورو. وباغي هادو سي 6 اورو. لي بوينتور راه ديما من 36 حتى ل 41. هادو سي 6 اورو. لونسون هادو كلهم اللي كتشوفوا ا 6 اورو. عندهم هادو صولد، داروا ليهم لي صولد. هادو كانوا 23 اورو، ردوهم 15 اورو. المهم هادي صندالة لي بوط جو سي با سي كوا بلاستيك من هنا. هادي سي 15 اورو او ليو دو 23 اورو. كاين هاد لي بوط هادو حتى هما دوزوهم صولد، راهم 10 اورو او ليو دو 19 اورو. كاين حتى في الكغي. عجبتني الرسمين ديالهم والطالون ديالهم حتى هو راه مريح. فيهم هاد لا كولور هذا وفيهم الماء. هادو سي 10 اورو. وكاين هاد الشكل هذا راه داروا ليه 7 اورو او ليو دو 19 جوبونس. هذا داروا ليه 9 اورو او ليو دو 17 اورو. في هاد لا كولور هذا وفي هذا في البيج. هادو سي 9 اورو. كاين هاد الشكل هذا داروا ليه 10 اورو او ليو دو 19 اورو. لي بوينتور بطبيعه الحال من 36 حتى 40 41. كاين هاد الشكل هذا داروا ليه 10 اورو او ليو دو 19 اورو. مبطن من الداخل، هذا سخونين. كاينين ميم في النوار. هادو سي 10 اورو او ليو دو 19 اورو. كاين هاد الشكل هذا حتى هو داروا ليه 10 اورو او ليو دو 19 اورو. كاين هاد لا كولور هذا وهادي هاد اللون هذا. وكاين ميم نوار. هادو سي 10 اورو. كاين هاد الشكل هذا ا 10 اورو او ليو دو 21. هذا كانوا دايرين ليه 21، كانوا دايرين 21، دابا داروا ليه غير 10 اورو. عشاق الطالون. كاين هاد الشكل هذا كانوا دايرين ليه 19 اورو، مي راه داز ا 9 اورو. هما داروا ليه 9 اورو او ليو دو 19 اورو. زوين بصراحه الشكل ديالو. هادو سي 9 اورو او ليو دو 19 اورو. كاين هاد الشكل هادو ديال لي صوندال طالعين. هادو سي 10 اورو او ليو دو 25 اورو.
هادو سي 10 اورو. كانوا دايرين 25 اورو وردوهم 10 اورو. هذا هو الطالون ديالو. هادو سي 10 اورو او ليو دو 19 دو 25. كاينين ميم او نوار. هادو هو النوار ديالهم. الصراحه في هاد الكولور هذا البيج حسن. هادو سي 10 اورو او ليو دو 25. هادو التشكيل هذا بحال بالغين داروا لي 7 اورو او ليو دو 18 ولا ليو دو 10 اورو. كاين هاد الشكل ديال لي بالغين 4 اورو. عجبوني عندهم هادو مي ما مصولدينهمش ساعه 18 اورو. بصراحه الشكل ديالهم زوين سورتو هاد لا كولور هذا عجبوني في هذا جون موطارد زوين. هادو ساعه 18 اورو. عندهم هاد لي بونطالون 17 اورو. بصراحه الثوب ديالهم زوين. الشكل ديال الكاشمير ورطب. هادي لا طاي 38 وهذا الشكل ديالهم من التحت. هادو سي 17 اورو. كاين عندهم هاد الشكل 15 اورو لكن الثوب ديالهم مرطب. هادو سي 15 اورو. كاينين ميم في البيج. هادو سي 15 اورو. ديال لا طاي 46 فيهم حتى لا طاي 36. عندهم هاد لي ساك 10 اورو. عجبني هاد لا كولور هذا. هادو سي 10 اورو. كاين هاد الشكل هذا ديال لي بونطالون 17 اورو. كاين هاد الشكل ديال لي مونطو زوينين هادو خفيف دومي سيزون. هادو سي 35 اورو. هادو سي 35 اورو. هادي لا طاي 36. هادي سي لا طاي 36. ميم هاد لا كولور هذا. هادو سي 35 اورو. كاين هاد الشكل هذا حتى هو 35 اورو. وكاين هاد الشكل هذا 30 اورو. هذا شوف الكول ديالو كيفاش جا. هادو سي 30 اورو جاو طوال حتى لتحت. هذا سي 30 اورو. عندهم هاد لي ساك 12 اورو. جاو في الدوري هكا. هادو سي 12 اورو. فيهم هاد اللون هذا وفيهم النوار. هادو سي 12 اورو. عندهم هاد لاشميز هادي 9 اورو. جات بحال الشكل ديال الجين ولكن الثوب ديالها هو اللون رطب. عندهم هاد الشكل هذا 13 اورو. فيه هاد اللوينات كاملين غنوريهم لكم. هادو هما لي كولور اللي فيهم. هادو سي 13 اورو. عجبتني عندهم هاد لا جوب هادي 18 اورو. فيغ كاكي الثوب ديالها زوين مرطب طويله حتى لتحت. هادي سي 18 اورو. هي هادي سور مانكا. هادي سي 18 اورو. الثوب ديالها واعر. هادي سي 18 اورو. عندهم هاد لي بول هادو راهم مصولدينهم. هادو داروا لهم 7 اورو او ليو دو 14 اورو. كاين هاد الشكل هذا بكول مونطي. هادو حتى هما داروا لهم 7 اورو او ليو دو 14 اورو. وهادو حتى هما 7 اورو او ليو دو 16 اورو. هاد لي بول هادو كلهم داروا لهم 5 اورو او ليو دو 12 اورو. راه كاينين اللوينات فيهم. هادو الشكل ديالهم. هادو داروا لهم 5 اورو او ليو. كاين هاد الشكل هذا جا طويل بصراحه. هو سي غوب اللي بغات تلبسو مع السروال. هادو سي 18 اورو. كاين في هاد البلون كاسي وكاين في المارون. كاين حتى هاد الشكيين هذا. هادو 18 اورو. هادو سي 18 اورو. جاو طوال حتى لتحت يعني تحت الركبه ضروري غتكون فيهم تقريبا داك 1 ديال الطول. هادو سي 18 اورو. عندهم هاد لا كومبينيزون هادي سكاي سي با دو فري كوير. هادي 30 اورو. هادي سي اون كومبينيزون. ها نوريكم سور مانكا. هي هادي سي 30 اورو. هادي سي 30 اورو. وكاين هاد السروال هذا تا هو ديال سكاي ولا كوير. هذا هو التحت ديالو كيجيو قصار. هادو سي 19 اورو. كاين هاد الشكل ديال لي بول هادو تا هما جاو طوال. كاين هاد الشكل ديال لي بول تا هما جاو طوال حتى لتحت. هادو سي 18 اورو.
يجوك هاد لي زيستراس من هنا. هادو سي 18 اورو. هادو من لي زيشارب هادو سخان زوينين. هادو سي 8 اورو. كاين في هاد لا كولور هذا وكاين ميم في الجون موطارد. هادو سي 8 اورو. عندهم هاد لي ساك 14 اورو. هادو سي 14 اورو. فيهم ميم المهم ساك هنايا انا كيتسد غير هكا. وعاد واش كاين فيه ساك لداخل بالسلسله ديالو. هادو سي 14 اورو. كما سبق لي وشرط راه كاينه السيده اللي في المغرب كتبيع هذا الشيء، فاللي بغات تواصل معاها تخلي لي تعليق وان شاء الله غادي نتواصل معاها ونخلي ليها النمره ديالها. كاين حتى في النواق. في النواق الصراحه زوين الشكل ديالو. هاد البابيون هادي عطات واحد المنظر زوين بالساطون. هادو سي 14 اورو. كاين هاد الشكل هذا 16 اورو. شوفوا اليديات ديالو كيفاش جاو الدوغي هنا في البغيون. هادو سي 16 اورو. كاين هاد الشكل هذا 14 اورو. وكاين هاد الشكل 10 اورو. بصراحه كبار وانا كيعجبوني السكه الكبار. معرفتش واش نتوما كيعجبوكم. انا لي ساك الصغار ما كنبغيهمش بزاف. هادو سي 10 اورو. كاين هاد الشكل 8 اورو. هادو سي 8 اورو. كاين هاد الشكل ديال لي زيشارب 6 اورو. كاين هاد لي كاشكول هاد لي كولور. هادو سي 3 اورو. كاين هاد الشكل هادو ديال الكاشكو. هادو راهم داروهم سولد. داروا ليهم 3 اورو او ليو دو 8 اورو. هادو سي 3 اورو او ليو دو 8 اورو. هما لي كولور اللي فيهم البيج، فيهم الفيغ كاكي وفيهم هاد الغوز. هادو سي 3 اورو. ميم لي دودون راهم داروهم سولد 20 اورو او ليو دو 30 اورو. هادو هما لي كولور اللي فيهم. هذا راه جون موطاد ما كيبانش مزيان في التصوير. اللون ديالو زوين بصراحه في الواقع. اللون ديالو زوين. وكاين حتى في النوار راه جاهم قصار هاد لي دودون دايرين ليهم 20 اورو او ليو دو 30 اورو. كاينين ميم في البلون. هادو هما لي مونش ديالهم كيفاش جاو من الداخل. ها هما كيفاش جاو بحال هذيك الجون موطارد بحال النوار بحال البلون. هادو سي 20 اورو او ليو دو 30 اورو. وكاينين ميم هادو حتى هما داروا لهم 20 اورو او ليو دو 30 اورو. نوريلكم من الداخل كيفاش. صراحه هادو عجبوني. الفيغ كاكي زوين. هادو داروا لهم 20 اورو او ليو دو 30 اورو. وكاين هاد الشكيلات هادو داروا لهم 15 اورو. هادو داروهم غير ب 15 اورو او ليو دو 30 اورو. الثمنه بصراحه رخيصه بزاف. نوريكم لي كولور اللي فيهم. كاين هاد لا كولور هذا وكاين فيهم البيج والنوار. هادو سي 15 اورو او ليو دو 30 اورو. عندهم هاد لي زيشارب هادو 5 اورو. بغيت نصورهم لكم كلهم في خطره واحده، مي شاك فوا كندوز شي بلاصه كنلقاهم ما حاطينهمش كلهم في بلاصه واحده. كل شكل حاطينه في بلاصه. كاين 3 البلايص هنا في بريمارك. المهم دايره في كريتاي سوليل في دون 94 في فال دو مارن. هادو سي 5 اورو. هادو هما لي كولور زوينين بصراحه. زوينات اللي فيهم حتى لا ماتيغ ديالهم زوين. هادو سي 5 اورو. عندهم هاد لي ساك 12 اورو. وعندهم هاد الشكل هذا ديال الساك حتى هما 12 اورو جو بونس. وي 12 اورو. زوين الشكل ديالو. بحال واحد الخيط من هنا كيتجبد بالشبكه من هنا باش فيه خيط لداخل. هادو سي 12 اورو. وكاين هاد الشكل 8 اورو. هادو سي 8 اورو. كاين صغيورين شويه ماشي كبار مي لا ماتيغ ديالهم زوين. هادو سي 8 اورو. هادو سي 8 اورو. عندهم هاد لي تروس 8 اورو. فيهم جوج. فيهم هذا وفيهم هادو. هادو سي 8 اورو. بصراحه كبار وزوينين. هادو سي 8 اورو.
هادو اللي لتحت هاد الشكل هذا شسيكا، هادو تا هما ساوي طو. وكاين هاد الشكل هذا تا هو اوي طو، فيه تا هو جوج، فيه هذا وفي هذا ساوي طو. كاين هاد الشكل ديال البيجامه هادي نص كم، هادي لو او ديالها ب 8 اورو والبونطالون ب 10 اورو، هادو السروال ديالو. وهذا لو كاين الفوق ديالها ب 8 اورو والسروال ا 10 اورو. اللي بغا يدير لونسومبل بالصاك حتى هو ا 8 اورو. لونسومبل جا زوين بصراحه، بيجامه بالتروس ديالها. وبالتالي غادي نكون ساليت الجوله ديال اليوم. نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. فلا عجبتكم ما تبخلوش علينا بلي لايك وبالبارطاج وبالتعاليق. كنقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم.